تحية الجمهورية المغربية. ازول كما طارق، تحية نضالية من عند رامي مصطفى. شوف تحية خويا رامي مصطفى. مراد الشواي، شرح للعبيد شنو هو النظام الجمهوري. خويا مراد يقول لك نحاول نشرح لكم النظام الجمهوري. النظام الجمهوري هو النظام كيقوم على يعني الى جينا نقتبسوا حتى من الكلمة، كلمة الجمهور من عند الناس. الناس هما اللي دائما الفردانية، النزعة الفردانية، كيكون الشعب هو المحدد. ما كيكونش شي، ما عندناش شي حاجة كتستقطبنا ولا كتدي الانتباه ديالنا يعني في النظام. كتكون دولة ديال المؤسسات، دولة ديال الفرد، هو صاحب الشأن وهو الاول وهو الاخير. يعني لو وقع المغربي، الا سمعنا ان شي مغربي كيموت بالبرد ولا بالجوع، كينوض المغرب كامل. ما كتكونش فينا الانتهازيه، ما كيكونش فينا فرد واحد هو اللي كيعطي الكلام ديالو والخطبه ديالو كلشي كيتبدل بها بحال الملك. لا، الرئيس فعلا بحال الجمهورية الامريكية، الرئيس ملي كيخرج كيقول شي خطاب ولا هادي، ما كيكونش نابع من عنده هو بوحدو. non، ما كيكونش خارج من عنده، كيكون خارج من عند مؤسسات، ماشي من عند شخص على حساب ال business ديالو ولا على حساب داك اللي باغي يدير في افريقيا ولا اللي راه ملي كيبغي يدير ال business في افريقيا كيقول لك الشراكة الافريقية، كيخرج خطاب يقول لك والتنمية الافريقية ومع الشراكة مع دول الجوار في افريقيا، وكيحشي لك القالب مزيان حتى الفرد وانت متيق وحل فمك. هو كيمشي كيضرب ال business ديالو في افريقيا. اقول طب مو يخرج شي رئيس جمهوري هنايا من رئيس امريكي ويقول ويبغي يدير شي business، هو خدام ويدير شي business ويحاول يسن شي قانون ولا يدير شي خطاب كيتماشى مع السياسة ديال البلاد لصالح ال business ديالو، ما يمكنلوش يديرها. راه الفرد هو المحدد في الجمهوريه، كل شيء سواسيه، ما فيها لا امازيغي ولا عربي ولا كحل ولا صفر ولا شلح ولا مراكشي ولا كازاوي ولا علاوي ولا شرفه. ما كاين لا شرفه لا زبي، كاين الناس كيخضعوا كاملين للقانون. سيادة القانون هي اللي كتحدد الدولة، والخضوع للقانون هو اللي كيحدد يعني الجرمية ديال الشخص او الصلاحية ديالو. اللي دار شي حاجة كيتعاقب، واللي دار الخير كينالو. اللي دار الخير راه كيلقى الخير. اما بالنسبة لهذه الملكية هذه، شنو عندنا؟ شنو ربح حنا رابحين بهذه الملكية؟ غير باش نتفاهموا، تصور انت معايا ملك كيجي عنده الميزانية ديال القصور ما عرف شحال فيها من مليار، فاش يدخلوا للبرلمان كيصادقوا عليها بالصمت، بوم كلشي ساكت، كيصادقوا عليها، تخرج له 700 مليار، 700 مليون صاحبي في النهار، في الشهر الاخرى. واش هكا غادي تقوم دولة؟ على شخص واحد كتخص عليه الفلوس ديالها من الملايير، والعائلة ديالو مخير فيهم ما خدامه مقود داير business خدامين عليه العبيد. واش الدولة غادي تقوم هكا ونقولوا العبيد عاش الملك عاش الملك؟ الله يلعن دير ربكم. المهم هاد الناس هادو اخويا مراد راه ما عندك ما تفهم في ربهم، الا كانوا غير دوك الجهال راه ما عندك ما تفهم في ربهم.